اجي تشوفوا شنو وجدات لكم مرجان باش دوز la rentrée scolaire زوينة للوليدات. نبداو ب les cartables، غتلقاو choix كبير بحال sac à dos tissu satiné 109 دراهم باش وليداتكم يهزوا فيه كتوبتهم وهما مرتاحين، وغتستافدوا 10 دراهم فاصلة 90 سنتيم cash back في كارت مرجان. والبنات كاين set trop les filles couleur pastel 549 درهم. وماشي غير هادشي، كاين choix كبير ديال les cartables اللي كيناسبوا كاع الاعمار والاحتياجات ديال وليداتكم. وإلا كانوا وليداتكم كيديو معاهم الغدا، كاين mini sac à goûter animal ب 94 درهم فاصلة 95 سنتيم، و sac à goûter visuel 3D 99 درهم فاصلة 95 سنتيم. نجيو دابا ال fournitures scolaires، غتلقاو دفاتر بكاع les formats اللي غادي تحتاجو. cahier piqué 90 غرام 48 pages، و cahier de texte avec spirale 124 pages. وباش توجدوا لهم coin ديال القراية في الدار، مرجان وجدت لكم بيرو بجميع les dimensions المختلفه، بيرو 90 سنتيم، 60 سنتيم، 70 سنتيم 289 درهم، و bureau avec rangement 98 سنتيم فاصلة 5 على 45 سنتيم على 148 سنتيم ب 499 درهم. ومازال كاينين بزاف ديال المفاجآت موجودين لكم في مرجان، ما عليكم غير تجيو تكتشفوا وتوجدوا la rentrée زوينة لوليداتكم.